أهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. النشر بالمنشار اليدوي، مين فينا مش بيستعمله؟ وكتير بيعاني منه. القصة لما بتطلع مش مظبوطة بتجيب صداع. تعالوا نعالج المشكلة دي مع بعضينا. هنحتاج قطعة كونتر 18 مللي مثلا، عرضها 40 في 10 سنتي، ومقصوصة بزاوية قايمة من جنب، قصة سليمة، والناحية التانية مقصوصة بزاوية 45 مظبوطة. سواء تقصها انت بنظافة او تروح لنجار يقصها لك بالشكل اللي قلناه. وهنحتاج لسدابة 2 سنتي ونص مثلا، تكون نفس طول وقصة الجزء الكبير. كمان هنحتاج لقطعتين مقاسهم 12 سنتي في 6 سنتي. هنبتدي اول حاجة نركب السدابة دي في الخشبة. شوية غيرة، دي ازازة عجبتني في المكتبة بس الغيرة بتاعها عيان شوية، مش مشكلة، هبقى املاها من الغيرة اللي بحبه لما تفضى. نثبت الخشبتين كويس في البنك، وبعدين بقى نستعمل بنطة التخويش في حفر مكان للمسامير، ونديها كام مسمار. تمام كده، الخشبتين نفس السوا. خلينا نتأكد برضو من القائمية. بعد كده القطعة دي مفروض هنركبها هنا في الطرف فوق السدابة بالظبط، بس قبل ما نركبها هنعوز نركب فيها مغناطيس صغير بالشكل ده، واحد هنا كده وواحد الطرف التاني. فقبل ما نركبها هنعمل مكان للمغناطيسات. طبعا مفروض نستعمل بنطة المطابق فورتشنر بيت، انما الحقيقة ما عنديش مقاس المغناطيس من البنطة دي، عشان كده هستعمل البنطة المعلقة او المجرفة سبيد بيت، لانها نفس مقاس المغناطيس بتاعي. فهنخرم ثقبين بالبنطة المعلقة. المهم يكون المغناطيس على نفس سوى الخشبة، مهمة جدا النقطة دي. عملت ثقبين اهم بميل شوية، واحنا بنقص بتكون ايدينا مايلة، فحبيت اخلي برضو المغناطيسات مايلة. وهركب بقى الخشبة دي في طرف الأداة بتاعتنا، وعشان اضمن انها على نفس الارتفاع بتاع السدابة اللي تحت، هحط قطعة خشب تحت كده احط عليها الجنب بتاعي ويطلع الشغل كله على نفس السوى. ببنطة التخويش برضو هنعمل الثقوب عشان تدفن راس المسمار. نحط شوية غيرة ونركب المسمارين. لازم ما يكونش فيه أي أثر لراس المسمار، مع شوية صنفرة هتبقى فلة. بنفس نفس الطريقة هنعمل الجنب التاني اللي فيه ميل 45. بص يا سيدي بقى، انت طالما وصلت للجزء ده من الفيديو يبقى ما تنساش تشترك معانا في القناة لو كنت مش مشترك. والكل بقى اللي هيعجبه الفيديو سواء هينفذ الفكرة او لا، ما تنساش تدعم اخواتك باللايك والشير عشان دايما نتقابل على خير. ما تنساش. نبدأ بقى الصنفرة عشان النعومة. انا بفرش مفرش سفنج كده عشان يقلل الاهتزازات على البنك، مفيدة الحركة دي. نديها نفخة هواء عشان ناوي اديها فينش. بعد كده بقى اي سوبر جلو ونركب المغناطيسات مكانها. كده ركبنا الاربع مغناطيسات. شوية بقى التيك اويل عشان تديها شكل امور وتبقى ناعمة.
خلينا بقى نجرب الأداة بتاعتنا. دي القصة المايلة اللي قصيناها في الأول. زي ما احنا شايفين القصة بتاعتها مأساة خالص، فيها ميل يوقع الدبابة من على الجبل. الميل ده من الجنب أو من الوش، حاجة آخر عرة. فهنجيب الدليل بتاعنا، بنحط قطعة خشب نقص عليها. لو هنقص قائم هنستعمل الجنب ده. بنحط السدابة بتاعتنا وعليها الدليل، سواء بقى تمسك بقمطة أو تمسك بإيدك مش هتفرق، المهم تثبت كويس. وتجيب المنشار، أي منشار. زي ما احنا شايفين المنشار بيشبط طبعا في المغناطيس وبيبقى لازق في الدليل، ونبتدي النشر. هتلاحظ ان ايدك مش بتختار الميل، بتتحرك بس، والميل بيكون هو نفس ميل الدليل بتاعنا اللي عملناه. وهو ده سر الأداة بتاعتنا. القصة سهلة وشكلها هتبقى مظبوطة. تعالوا نشوف. العب. الله ينور يا عمدة. وزي ما انتوا شايفين القصة قائمة في جميع الاتجاهات. طب والله حلوة. نجرب بقى كمان القص ال45 ونشوف. نقلب الأداة ونديها قص. زي الفل. قص 45 زي ما الكتاب بيقول. قصة برواز 10/10. حد لشوق لحاجة. وطبعا وحتما اني بقدر استعمل اي منشار عندي، مش شرط الياباني. ادي السحق العزيز بقص بيه برضو بمنتهى السلاسة. وانتوا عارفين بقى احنا ما بنطلبش منكم الاشتراك في القناة الا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.